الطون، القزبر ومعدنوس، فلفله حارة، البصله، الكبر ولا الزيتون، الهريسه، الجبن، شوية الملحة، شوية البزار، شوية الزعتر، الزيت البلدية، البطاطا اللي فورنا. غادي نمعسو كلشي، غادي نكونو سوا بريوات سوا السيجار ولا بتشكلوهم بحال شكل دوائر بحال شكل ديال البسطيلات. المهم انا غادي نستعمل ورقة ديال الفيلو اللي هي صعيبة في الخدمة، mais كنحاولوا ما امكن اننا نديروها لحقاش هي تجي زوينة، تجي مقرمشه وما تجيش غليظة، فهاديك العضه ديالها تجي زوينة بحال تاكلي الحشوه. OK، غادي نشد الورقة ديال الفيلو اللي غادي ندهنها بالزيت باش تجيني سهلة في الخدمة، وفي نفس الوقت تتحمر غير في هذيك الزويته اللي درنا، سواء درتها في الفران ولا درتيها في ال air fryer. انا تنديرهم اما في ال air fryer ولا في الفران، ما تندهنهم لا بزيت لا والو، من غير الزيت اللي دهنت بها الورقة المرة الاولى صافي. المهم هادو فاش يتحمروا لي دابا في ال air fryer، من بعد ما تحمروا كما تتسمعوا معايا تسمعوا القرمشه. الصراحة تجي غزال.